هكا كيرتاح مشجع المنتخب المغربي بين مباراتين وديتين، وما يمكنش اللاعبين يرتاحوا والمشجعين ما يرتاحوش. راه حنا تابعنا التشجيع نهار الثلاث كما هما تابعهم اللعب نهار الثلاث. فمور الماتش مع الاكوادور في مدريد، فقت الغد في شمال المغرب، مصبح على جمالية بلادنا. الله على صباح شحال زوين، مصبح على هذا المنظر الرائع، الخضوريه الزوينة، المزيج ديال البحر مع الجبال والبلادات اللي هما اصل كل مغربي. شفتوا مغربنا شحال زوين. نيشان للدوش باش نضرب احسن تدويشه، نجلس في ال baignoire ونتفرج في التحليل ديال الماتش اللي فات. اجي نشوفوا شنو كاين في الفطور دابا. هزيت داكشي اللي بغيت وانا نجلس نفطر en face مع هاد la vue. ساليت وانا نبدا نتمشى حدا هاد ال piscine الرائع. ما كرهناش نضربوا شي عويمه، ولكن خفت يضربني البرد. وانا مازال تابعني التشجيع في الماتش الجاي. جيت la salle وانا ندير واحد ال séance ديال 30 دقيقة، عيت شوية وانا نبرد بهاد العصير ديال التفاح. ساليت وانا نهبط نيشان للبحر، بغيت نرتاح ونت concentra حداه. حنايا نشوفوا ال piscine ونقولوا عليه زوين وما يعجبناش البحر، ما يمكن. خلينا اخويا نشوف البحر ديال الشمال المغرب ونستمتع. واجي دابا نشوفوا شوية الهندسة المغربية عندما يبدع المهندس المغربي. ها شنو كيعطينا. ساليت بواحد التحميمه سخونة وكانت دابا يلا 10 الصباح. دابا عاد باش غنبدا النهار ديالي وباش بهاد الطبيعة المغربية الخلابه.